السلام عليكم شيخ ايكونوميست، معكم نادر بروف دي بورتوجيان. كيف ما وعدتكم اليوم ان شاء الله في الفيديو هذا غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال لاناليز ماتيماتيك اس ان ديال مسيو كوري بالنسبه للناس ديال لا فاكولتي ديكونومي اكادير. كيف ما وعدتكم اليوم هي لا كوريكسيون. هاد ليكزامان هذا فيه شويه لي بياج، فيه شويه لو كالكول، ولكن واخا هكداك غنحاول نشرحو لكم باش تفهموه. هاد الاكزامان هذا كان تحت طلب ديال بزاف منكم في لا فاكولتي ديكونومي اكادير، وانا لبيت الطلب ديالكم، وكنت عند وعد. دونك ما تنساوش لو بارطاج ديال لا فيديو مع فو زامي و فو كوليغ باش حتى هما يستافدو ان شاء الله. الوغ نبداو لا كوريكسيون ديالنا. خليك لاكاز بعدا واحد الملاحظه، بعدا ما كاين اللي ما يعرفش على البال. المهم طرحنا ليكزامان كامل. قالك لاكاز اف signifie que les réponses A, B, C, D et E sont fausses. D'accord? Donc il a pris la case F par exemple, donc كتلغي les réponses ب 5 A, B, C, D, E كلهم كتلغيهم. d'accord? يمشيو لك ليهم فيها. alors نقراو les énoncés. Le sang humain est classé en 4 groupes distincts. يعني الدم البشري كيتقسم الكاتر 4 ديال المجموعات متفرقين. داكوغ اللي هما ديستانكت ومتفرقين ومستقلين. A B A B et O indépendamment du groupe. داكوغ يعني مستقلين على بعضياتهم، كل فصيلة ديال الدم مستقلة على الأخرى، مكتشبهش الأخرى. وهذا الشيء شفتوه بالنسبة للناس اللي دازو من لا برونش ديال الاس بي تي، و بيان اون جينيرال سيونس اكسبيريمونتال في البكالوريا. داكوغ نكملو. لو سون بو بوسيدي لو فاكتور ريجوس، يعني الدم بصفة عامة كله، يعني الفصائل ديالو 4 ممكن انه يمتلك واحد لو فاكتور ريجوس، واحد العامل ريجوس. داكوغ يعني كيقول لك لو سون كيجمع كي جينيراليزي. داكوغ يعني راه مهم من لي زينونسي باش تقدروا تفهموا التمرين، باش تجاوبوا عليه بسرعه وبدون خطا. هذه يعني من الاساسيات ديال ان نحصل على لي نوت، اعلى نوت في ليكزارسيس ديالي، بيان في ليكزامان ديالي، انني نفهم ليكزارسيس ديالي وبيان لا كيسيون ديالي. يعني نقدروا نقولوا 90% من الجواب الصحيح كيجي من الفهم ديال لا كيسيون ديال ليكزارسيس. الوغ قلنا لو سون كيمتلك العامل ريجوس. si le sang d'un individu possède ce facteur، يعني الا كان الدم ديال واحد الفرد كيمتلك هذا العامل هذا اللي هو ريجوس، il est dit de ريجوس بوزيتيف، يعني ريجوس ايجابي، كاين عنده ريجوس. داكوغ سينون هذه العكس، يعني باغ كونتر il est dit de ريجوس نيجاتيف الا ما كانش عنده، يعني العكس. سينون باغ كونتر الا ما كانش عنده لو فاكتور ريجوس الدم ديالو، يعني عنده العامل ريجوس نيجاتيف، ما كاينش ناقص. داكوغ يعني ماشي ناقص يعني انه عيب، غير كنهضروا غير في لو كادر ديال الفاكتور ريجوس. داكوغ بانه ما كاينش. الوغ عجبني البروفون بيان التعمق في هذا ليكزارسيس، لان صراحه نشارك معكم واحد لانفورماسيون كنت ابريسيي بزاف ومعجب بزاف، وكانت كان الحب ديالي لهاد لا ماتيير اللي هي اس في تي كبير بزاف، وكنت كنعطيها الوقت ديالي والجهد ديالي كامل، وكنعتبرها بحال ان ولا بحال ان اون هيستوار اللي كنتبعها
بكل تواضع اي اكزامان كنتعامل معاه بسهوله وكنحط فيه كاع لا كومبريونسيون ديالي، كنعجبني بزاف هاد لا ماتير. الوغ نسدو هاد القوس هذا وسمحوا لي الى عطيتكم هاد لانفورماسيون هادي. sur une population P ياك فواحد الساكنه P لي جروب سونغان يعني المجموعات الدمويه ولا المجموعات ديال الدم اللي فيها الفصائل اللي كتعبر على الفصائل ديال الدم اللي كنقصدو بها ا بي او، يعني فواحد الساكنه اللي كتجمعهم كاملين، يعني كنقول بوبولاسيون يعني كتجمع لي زيسونتيون كاملين، يعني لي جروب كاملين. Dans une population P, les groupes sanguins sont répartis de façon suivante. D'accord? يعني في واحد البوبولاسيون اللي فيها مجموعة A ومجموعة B ومجموعة AB ومجموعة O، لا ريبارتيسيون التوزيع ديال هاد لي جروب سانغان يعني الفصائل الدموية، مجموعة ديال الفصائل الدموية التوزيع ديالهم بهذا الشكل هذا التالي: 45% 45 من هاد البوبولاسيون كاملة هما عندهم فصيلة الدم أ، بحال هكا كتقرا. داكوغ 45% عندهم الفصيلة الدم أ. داكوغ 45% كينتميو من هاد البوبولاسيون هادي كينتميو للجروب أ، عندهم فصيلة الدم أ. داكوغ باغ اكزومبل بوبولاسيون فيها 100 انديفيدو 100 فرد، 45% من هادوك الافراد عندهم فصيلة الدم أ. 45% من 100 هي 45 فرد. داكوغ بحال هكدا كتقرا. يعني راه مهم الفهم ديال لي زينونسي وديال المعطيات وديال لي زانفورماسيون اللي في ليكزارسيس. عاد نشوفو لا كيسيون. الوغ 15% من جروب بي، 15% من جروب بي et 5% du groupe A. D'accord? 5% de la population du groupe AB. Pardon. D'accord? Pour chaque groupe de la population d'un individu possédant ou non le facteur résus. اش كنقصد بهاد الجمله؟ هي مهمه بزاف، كتعبر ليا على الجدول، على لي ليني ديال الجدول اللي هما ار اش بلس و ار اش موان. يعني قال لك بوغ شاك جروب، يعني في كل مجموعه اللي هي ا باغ اكزومبل بي ا بي او، pour chaque groupe la population d'un individu. d'accord يعني في كل مجموعه البوبولاسيون ديال الانديفيدو الساكنه ديال الافراد كتمتلك او ما كتمتلكش العامل غازيوس. داكوغ يعني بمعنى اخر، بتعبير اخر، يعني في كل مجموعه داخل المجموعه كاين واحد ديفيزيون، كاين واحد انقسام ديال جوج، كاين اللي عندهم غازيوس وكاين اللي ما عندهمش الفاكتور غازيوس. داكوغ باغ اكزومبل ا فيها غازيوس بلس، فيها اللي فيهم عندهم غازيوس بلس وفيها اللي ما عندهمش غازيوس بلس. داكوغ الوغ نكمل. se répartit d'après le tableau suivant. D'accord? نعاود نقرا الجمله باش تفهموا لا كونتينياسيون. pour chaque groupe la population d'un individu possède ou non le facteur résus se répartit. D'accord? Se répartit d'après le tableau suivant. D'accord? la population هي اللي se répartit، هي اللي كتوزع بالطريقه التاليه وبنان بالشكل التالي. D'accord? pour chaque groupe، حيت انا كنحاول ما امكن نهبط ليكسبليكاسيون لابسط شكل، يعني حيت كل واحد وكيفاش درجه الاستيعاب ديالو وسرعه الاستيعاب ديالو. ممكنش خصنا نديرو لالينيومون، يعني التناغم ما بين كاع الناس اللي كيتبعوا هاد القناه هذه وكيتبعوا ليكواسيون دروس ديالها. يعني خصنا نديرو لالينيومون بين هاد المتتبعين كاملين. ومرحبا بكم في القناه عزيزة في الفرصه. كنديرو لالينيومون المتتبعين كاملين، كاين اللي الاستيعاب ديالو بسرعه، كاين اللي فاهمه ديجا، كاين اللي لا، كاين اللي خصو يتبسط، كاين اللي دير واحد الغالونتيسمون. داكشي علاش كندير الاعاده وكنحاول ما امكن نبسط لاقصى درجه. داكوغ
pour chaque groupe AB ABO la population d'un individu يعني الساكنة ديال الأفراد possède ou non qu'il تشاركوا ou non le facteur rhésus se répartit d'après le tableau suivant. كل groupe la population ديالو ديال l'individu possède ou non le facteur rhésus et se répartit d'après le tableau suivant. D'accord. حنا في le tableau d'avant. Groupe la ligne الاولى كتعبر على لي جروب. D'accord. La ligne كتعبر على لي جروب. La ligne الاولى. D'accord. Groupe A B A B O. D'accord. هذه كولون كتسمى كولون. هذه العموديه فيرتيكال كتسمى كولون. داكوغ. بالنسبه بحال كاينه اش بلس يعني لو فاكتور ريزوس كاين في هذه الفصيله ديال الدم. ريزوس ار اش موان بيان لو فاكتور ريزوس موان يعني لو مونك ديال هذا لو فاكتور هذا ما كاينش في هذه المجموعه. داكوغ. الوغ نقرا الجدول. لو جروب ا لو جروب ا فيه 80% منهم من لي جروب ا اللي عندهم فصيله دم ا 80% عندهم الغيزوس الفاكتور غيزوس و 20% ما عندهمش فاكتور غيزوس. داكوغ. الوغ ننتقل للجروب بي 82% منهم عندهم الغيزوس و 18% ما عندهمش الغيزوس. الوغ ا الفصيله الدم ا بي 85% عندهم غيزوس و 15% ما عندهمش غيزوس. الفصيلة الدم الأخيرة لا ديرنيير أو 80% عندهم الغيزوس و 20% ما عندهمش الغيزوس. داكوغ. يعني القراءة ديال الجدول حتى هي خصها تبسط حتى هي كتعاوننا. داكوغ. La première question. Le pourcentage d'un individu du groupe O vaut 80%, A 80%, B 30%, C 60%, D 50%, E 45%. والF يعني كخوا يعني فورس هادو كاملين. داكور. Le pourcentage d'individus du groupe O. Ah, voilà, le pourcentage d'individus du groupe O. داكوغ. يعني بغى النسبة المئوية ديال الأفراد اللي عندهم فصيلة دم أو واللي كينتميو للمجموعة أو. داكوغ. كي غندير أنا لو كالكول ديالها يعني عندي لا بوبولاسيون بحال هكدا الأصل ديال لا بوبولاسيون هي 100%. داكوغ. ديما خصكم تفهموها بحال هكدا 100% يعني كيما كان العدد ديالها. داكوغ. باغ اكزومبل بوبولاسيون هي 1000 1000 sur 1000 هي 1 هي 100%. داكوغ. دونك الاصل ديال الحساب وبيان ديال الاصل ديال الساكنه هي لا بوبولاسيون. هي الاصل ديال الساكنه باردون هي هي العدد الاجمالي كامل. داكوغ. العدد الاجمالي كامل ديال لي جروب كاملين. الو بوبولاسيون 100%. غنمشي ننطلق الاصل ديالي ديال البوبولاسيون هي 100%. داكوغ. 100%. داكوغ. الوغ لا بوبولاسيون شنو فيها الجروب ا فيها البورسونتاج ديال الجروب ا والعدد الافراد ديال في الجروب ا والعدد الافراد في الجروب بي و ا بي و او. داكوغ. الوغ الافراد ديال الجروب ا هما 45%. داكوغ. والافراد ديال الجروب بي كيمثلوا لي 15% من البوبولاسيون والعدد الافراد ديال الجروب ا بي كيمثلوا لي 5% من الجروب من البوبولاسيون. داكوغ. يعني شنو بقى الجروب او. كي غندير انا الحساب ديال البورسونتاج ديال الجروب او هي 100% موان 45%. داكوغ. موان 45%. ونفتح هنايا فاكتور موان
45%. D'accord. D'accord. بلوس، يعني تمنى تكونوا فهمتوا هاد البلوس، يعني ماشي كنزيدها، يعني 100% نحيد منه هاد المجموع كامل ديال 45% و 15%. داكوغ، و 15% و 5%. داكوغ. فوالا، شحال غيعطيني هاد البورسونتاج هذا؟ غيعطيني 35%، لأن 45 بلوس 15 هي 60. داكوغ، بلوس 5% هي 65، 65. الوغ 100% موان 65 هي 35%. داكوغ. وهذه هي المجموعة، البورسونتاج ديال المجموعة او. داكوغ. دونك الجواب هاد البورسونتاج هذا اللي حسبنا دابا، دونك اللي بقى 100% موان لي بورسونتاج ديال الجروب كاملين، و لو ريست الباقي هو لو بورسونتاج ديال الجروب او، لان ا بي و او كلهم كيكونوا لا بوبولاسيون. دونك بوبولاسيون ناقص جزء من لي جروب غيعطيني الجروب اللي بقى. داكوغ. دونك هذا هو البورسونتاج ديال الجروب او، وهذا البورسونتاج ديال الجروب او ما كاينش هنايا. دونك غندير فور، يعني كنقول البروف بان هاد لي شوا هادو كلهم فوس. داكوغ. وما طلبش مني التعليل، دونك غنكوش ندير لو سيركل غير على اف. داكوغ. الوغ نمشيو لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قال لك un individu ayant un son de groupe O est rhésus négatif est appelé le donneur universel. يعني اش كنقصد بها؟ يعني واحد الفرد كيعطوك واحد المعلومه، كيعطوك واحد ليكيفالون. داكوغ. ان انديفيدو ايون ان سون دو جروب او، يعني واحد الفرد اللي عنده السون من فصيله الدم او وما عندوش الغيزيوس نيجاتيف، الغيزيوس ديالو نيجاتيف، كنسميوه هاد اللي عنده كاع هاد اللي كتوفر فيه كاع هاد الشروط هادو، كنسميوه مانح دونور. مانح يعني منفتح على كاع الفصائل الدمويه، يعني ممكن انه يتبرع بالدم لاي واحد اخر. داكوغ. دونور يونيفرسال، مانح منفتح. داكوغ. لو بورسونتاج ديال هاد دو دونور يونيفرسال اي، ديال هاد المانحين المنفتحين هما. داكوغ. المانحين المنفتحين راه عطاني المعلومه ليكيفالونس ديالها، يعني عنده لو سون او وما عندوش الغيزوس. فوالا، يعني غيزوس نيجاتيف. دونك اللي عندهم فصيلة الدم او هما هادو، واللي ما عندهم الغيزوس نيجاتيف هما هادو، يعني 20%. ها هي او، ها فين كتلاقى البوان فيرتيكال مع لوريزونتال، غيزوس موان و او، دونك 20%. داكوغ. داكوغ. دونك 20% des individus donneurs universels. D'accord. هاد 20% كاينه هنا في لي سوا؟ نو ما كايناش، دونك فوس. La réponse fausse. D'accord. Entre parenthèses 20%. D'accord.
On passe vers la troisième question. Le pourcentage d'individus ayant un son rhésus négatif est يعني بغا البورسونتاج ديال الافراد اللي عندهم الدم فيه الغيزوس نيجاتيف. يعني بغا لو بورسونتاج ديال الافراد اللي عندهم واحد الدم ما فيش لو فاكتور غيزوس او بيان ار اش موان. بغا جميع الافراد اللي عندهم، هذا هو الشرط، ركزوا، الافراد، هذا الشرط الوحيد، الافراد غير ما عندهمش الغيزوس بيان الفاكتور غيزوس، يعني الفاكتور غيزوس بيان اف اش موان. داكوغ، هذا هو الشرط. يعني هذا الشيء اللي شرط عليك. يعني هذا كنسميه بياج انا بورسونتاج ديال الافراد اللي الدم ديالهم ار اش موان. هذا هو الشرط الوحيد. دونك الافراد اللي الدم ديالهم ار اش موان هما هادو كاملين كاينين في هاد لا ليني هذا. دونك داكوغ، دونك 20% بلس 18% بلس 15% بلس 20%. داكوغ، اللي هي غتعطيني 73%. داكوغ، 73% ما كايناش هنا ا، ما كاين لا، بي نون، سي نون، دي نون، او نون، دونك فوس. داكوغ، ما كايناش. داكوغ، هنا لان البورسونتاج هي لا سوم ديال لي بورسونتاج اللي عندهم ار اش موان او بيان اللي ما عندهمش الغيزوس. داكوغ، البورسونتاج ديالهم هي لا سوم ديال هادو كاملين. 20 بلس 20 40 بلس 15 65. D'accord, plus 18, ça donne 60. Pardon, 20, 20, 40, plus 15, 60, 55, plus 18, 65, donc plus 8, 73. D'accord. Alors, نكملوا. La quatrième, parmi les individus du groupe A, B, d'accord, le pourcentage d'individus ayant un son à rhésus négatif est كنقصدو الجملة قال لك parmi من بين الأفراد ديال المجموعة A B le pourcentage ديال les individus اللي عندهم ayant un son à rhésus négatif. يعني من بين الأفراد ديال المجموعة A B هي هادي عندهم un son à rhésus négatif. دونك من بين الأفراد ديال المجموعة A B، من بين الأفراد ديال المجموعة A B، يعني ها هو التوزيع ديال المجموعة A B بدلالة ال RH. داكوغ، يعني 85%، 85% و 15%. من بين الأفراد ديال المجموعة B لو بورسونتاج ديال لي زانديفيدو اللي الغيزوس ديالهم نيجاتيف. فوالا ا بي ها هو البورسونتاج اللي عندهم غيزوس نيجاتيف هي 15%. الوغ نشوف 15% واش كاين هنا. ا نون 14%، بي نون 12%، سي 15%. فوالا دونك سي. داكوغ، دونك سي. داكوغ، ياه 15%. D'accord. Alors, parmi les individus, la cinquième question, parmi les individus ayant un son à rhésus négatif,
d'accord, le pourcentage d'individus du groupe ABE. d'accord. parmi من بين الأفراد اللي عندهم دم فيه العامل ما فيش العامل غازوس، d'accord, غازوس négatif, d'accord, le pourcentage d'individus du groupe AB A. يعني بمعنى آخر تقريبا نفس المعنى، نفس لو سون ديال لا كيسيون 4، غير هي انفيرسي. من بين الأفراد اللي عندهم ان سون à résus négatif، d'accord, le pourcentage d'individus ديال هاد الأفراد في المجموعة AB هي واش هي نجاوبوا بعدا من بين. خصني نكرر القراءة ديالها حتى تفهموا المعنى ديالها. يعني ممكن يتحط بحال هاد ليكزارسيس وبمعطيات اخرى بلي بورسونتاج، ولكن معطيات اخرى ما يديرش لكم فصائل دمويه، يدير لكم مثلا واحد انتشار واحد المرض معين. يعني خصكم تفهموا القراءة ديال لا كيسيون. القراءة التعبير ديالها فيها بياج. باغمي من بين الافراد اللي عندهم سون فيه الغازوس نيجاتيف، داكوغ، فيه الغازوس انا هنا دابا فيه الغازوس نيجاتيف، لو بورسونتاج d'individus ديال هاد لي زانديفيدو اللي عندهم بورسونتاج نيجاتيف، يعني البورسونتاج فيه غازوس نيجاتيف في المجموعة اب، داكوغ. هنا كنعاتب عليه كنضيف غير de ces individus. يعني ملي كنقول parmi les individus ayant un son à résus négatif, le pourcentage de ces individus من الجروب AB، الجروب AB، d'accord، هو 15% même réponse، d'accord. حيت هنايا قالك parmi les individus ayant un son à résus négatif، le pourcentage d'individus يعني كيقصد بها هاد لي زانديفيدو نيت الافراد دي جروب ا بي، يعني هاد الافراد اللي ما عندهمش غيزوز نيجاتيف، لو بورسونتاج ديال هاد الافراد نيت دي جروب ا بي اي 15%. هاهما من بين الافراد اللي ما عندهمش الغيزوس، والبورسونتاج ديال هاد لي زانديفيدو اللي في المجموعه ا بي هو 15. فوالا، دونك 15 ما كايناش ا، ما كايناش B, A 6,45%, B 9,35%, C 4,49%, D 8,24%, E 4,06%. Alors ma qui 15, donc aucune réponse. Donc les réponses sont fausses. D'accord. C'est la réponse, il y a 15%. D'accord. Alors les réponses sont les mêmes. Les deux questions, pardon, sont les mêmes. D'accord. Les deux questions sont les mêmes. D'accord. Même question. D'accord. Ma bien 4 ou 5. Alors كانت هذه لا بارتي الاولى من لا كوريكسيون ديال ليكزامان اناليز ماتيماتيك اس 1 ديال مسيو كوري، اللي واخا اللي كنصنفوا انا من دي زيكزامان شويه ان بو ديفيسيل. تسناو لي بارتي الاخرين قبل لو 13 1 كيف ما قلت لكم. قريب في القريب العاجل، يقدر يكونوا اليوم، يقدر يكونوا غدا ان شاء الله. داكوغ. تسناوهم. ما تنساوش لو بارطاج ديال هاد لا فيديو وهاد لا كوريكسيون هادي مع فو كوليغ اي فو زامي.
نتمنى تكونوا استفدتوا، غتكونوا استفدتوا ان شاء الله. الا كنتي اول مره كتشوف هاد لي فيديو ديال لي فيديو ديالنا ديال الكواليكسيون، ما تنساش دير لابوني وتفعل الجرس باش توصل بالجديد ديال لي كواليكسيون. بالنسبه للناس اللي صيفطوا لي لي زيكزامان ديالهم راه ما ناسيهمش، راه مازال لي زيكزامان ارشيفي، انتظروا غير التسجيل ديال لي كوريكسيون ديالهم. لي كوريكسيون ديالهم واجدين. بالنسبه للناس اللي كيسولوني لا لي سيونس انديفيدوال او بيان اون جروب اللي كندير، فراه كنخلي الرقم ديالي الخاص راه في البواد ديسكريبسيون. بالنسبه اللي بغى يلتحق بلي سيونس سواء ريال سواء لي سيونس اون لين اللي كندير، فمرحبا به يتواصل معايا في النيميرو ديالي، النيميرو ديالي في التليفون اوفيسيال، وراه فيه واتساب توجور ديسپونيبل. صافي هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا. كيف ما قلت لكم ساينو لي بارتي سواء اليوم سواء قبل من لو 13 ان ان شاء الله. بارطاجيو وشوفوا لي كوريكسيون اونتر فو، يعني اون جروب باش تستافدوا اكثر، وبارطاجيو لانفو باش يسهل لكم ربكم نتومايا. الوغ كان معكم نادر بور دي كور سوتيان و ترافاي توجور كي fait لا ديفيرونس. نتسناو لي بارتي الجاي اليوم سواء او قبل لو 13 ان شاء الله. السلام عليكم.